مرحبا، السلام عليكم. كلشي ديال الله، مرحبا الناس ديال ال live. ديما خوكم عادل الميلودي مباشرة، الحقيقة في دقيقة. دخلوا عندي، دخلوا الفرشة الثالثة ديال راس العظم ديال l'avocat مول الكاسكيطه، الفرشة الثالثة والحقيقة ديما في دقيقة. زيدوا دخلوا عندي، انا كنتسناكم. جاية الفرشة الثالثة، ديما الفرشة الثالثة، ماشي بالفيديو، ماشي بال audio، فيديو داكشي بالمباشر. اليوم الفرشة الثالثة باش تسمعوا مزيان شنو واقع مول الكاسكيطه، باش ما يبقاش يهضر على عباد الله. كاع النصابه غيتفرشوا، ماشي غير هو، اي واحد نصاب غيتفرش. الشعب كيدير معكم مزيان يا ولاد الحرام، وانتم كتنصبوا على عباد الله، ما كتبرقوش. الناس دايرين معكم مزيان، كتخلصوا من الليفي وكتخلصوا من العالم الثالث باش ديروا مزيان. وانتم نبداو اسيدي غنقولوا سبحان الله، سبحان الله ولله الحمد. مول الكاسكيطه اول مرة في التاريخ ديالو، من النهار اللي دار الكاسكيطه، من النهار اللي دار الكاسكيطه اول مرة في التاريخ ديالو كيمشي عند داك السيد مسكين اللي مريض اللي سميتو زهير، وعطاه 1800 درهم اول مرة. من النهار اللي بدا دخل الفيسبوك هو كينصب على عباد الله، اول مرة مني فرشوا عادل الميلودي مشى ودار فيديو عندك خينا في الدار ديالو وقال لهم انا جات لي 1800 درهم. 1800 درهم هذيك قليله استاذ، عطى لعباد الله الرزق ديالها، ما كاينش هذاك. ياك ملي نشرنا الحالة ديالك اود سي زهير، كاين شي ناس اتصلوا؟ ما كاينش شي ناس اتصلوا؟ كاين شي ناس اتصلوا، الله يجازيهم بخير، تما عاونوني، ومازال طامع في الناس ثاني، كاين الناس اللي غيعاونوني ثاني، الله يجازيهم بخير. الله يجازيهم بخير. اليوم زهير اتصلت بك واحد السيدة واقيلا مؤخرا من الديار الفرنسية، سميتها رجاء من الديار الفرنسية، وعاونتني باش سخر الله 1800 درهم. اذا 1800 درهم الاخوان، فهايا وصلناها يعني لزهير، يعني هي من طبيعة الحال الاجر ديالها راه ثابت ودي سي زهير. غير كنشروا هاد الفيديوهات باش تعرف بان الامانة ديالها راه وصلت. وزهير الاخوان كيما كيناشدوا كما قلتي بان مازال عندك تحاليل، عندك راديو. دابا يلاه بينتي لينا واحد من النهار اللي درتي الكاسكيطه وانت كتنصب على عباد الله، حتى هضرت انا وفرشتك عاد البارح دير لهم الفيديو قدام بعض خينا. هذا خويا زهير، قول لهم اخويا زهير، وقول لهم شحال جبت لك، ها هي 1800 صيفطات هذيك واحد السيدة انا جات لعندك، وديك 3 المليون فينا هي ديك 3 المليون، وديك ديك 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 مليون و800، وديك 1500 الاورو، وديك 250 الاورو، وديك 300 الاورو، وديك 450 الاورو، وديك 700 الاورو. وفينا هما هاد الفلوس هادو ديال هاد الناس هادو؟ فينا هما يا اخي، يا نصاب، يا المحتال، يا مول الكاسكيطه، يا شفوار. يلا جبد لي انا غير حاجة من هاد الشيء كامل. هاد الفلوس هادو خصهم يرجعوا لعباد الله. انا ما باغي حتى شي حاجة، انا غير كنهضر، انا انسان داوي فقط الحمد لله. كتقول لهم انا قاري، واش اللي قاري كيبقى ينصب على عباد الله؟ انا خويا ما قاريش وما كنصبش على عباد الله. سيمون مرحبا. سيمون جوج كلمات، مسح داك الشيء. لا انا غادي نشوه راسي عباد الله، والله العظيم، والله العظيم. دابا كيفاش نقول لك؟ دابا غنشوه راسي، انا غنشوه راسي. انا نصاب، انا نصاب، كذاب، تحقيق، بغيت نشوه راسي. واخا انا انا بغيت نشوه راسي. انا بغيت نبين، انا بغيت نبين للعالم. دابا هضر معايا، دابا باش نتصرف ليا نتحت، ما نقدرش نزيد نهضر معاك اكثر. اسمعني، غتسمعي ونقطع لك، غتسمعي ونقطع لك. انا واحد السيد نصاب وكذاب، مرتي عرفت كلشي، عرفت مرتي باني كنخونها وكنصاب عليها، والفلوس ديال المساعدات اللي كيجيو لعباد الله كنشدهم انايا كنخشيهم في جيبي وكنخسرهم، وكنقرا الطوموبيلات وما عنديش ال permis ومع صحاباتي غنشرب شي الصفحة ثلاث، غنشرب شي الصفحة كامل. انا نصاب والصور كامل، انا بغيت العالم يعرفني انا شنو كنسوى. فين كاين المشكل؟ حيد صورتي وصل راسك بوحدك. صبر عباد الله. وهاد الخطرة غنوريكم وفا كاش، وفا كاش اللي صيفط لعباد الله، صيفطوا لي الفلوس بالسميه ديالو، وعندي وفا كاش وعندي النمرة اللي معيطين ليه ديالو، وهو اللي واخد الاموال ديال عباد الله، اموال اليتامى والمساكين واخدها هو، وهذيك الاموال خصها كلها ترجع لعباد الله، ماشي شغلي صرفتيها قلب على رد لعباد الله. حنا بغينا ترد على الاموال لعباد الله، حنا راه ما بغيت منك حتى شي حاجة، بغيتي نميك عليك نميك عليك، ما نبقاش نعاود حمرني، ما نبقى نهضر معاك، ولكن اعطي الفلوس مواليها، اعطي الناس الرزق ديالها. انا شي اللي بغينا منك، ما بغينا منك حتى شي حاجة. خويا كنت كتسكر الله يعفو عليك، كنتي كتكمي الله يسهل عليك، كنتي كتحماق شغلك هذاك، ولكن الفلوس ديال الناس خاصها ترجع يا اخي. يا مول الكاسكيطه. اموال ديال عباد الله خصها ترجع وخاصك تردها باش ما بغيتي. الصحة غتردها، خاطر غتردها، بالعصا غتردها، بالحبس غتردها، بلاش ما بغيتي، بالاعدام شنقر غتردها. اقسم بالله تعترض لعباد الله فلوسها وانا معاك ليك امول الكاسكيطه. داروا معاك زوين، تعاطفوا معاك، ولا وليت كتخلص من ليفي، كتخلص من هنا، داروا معاك غير زوين، كيسحبوا لي هما مساكن عانيه، يسحب لكم انت راه كتهضر معقول وكتهضر على حتى الحكومة ديال بن كيران كلاشيتيها، ما هنيتيهاش، انت كلاشي العالم كامل، زعما انت راك فاهم في الدين، فاهم في السياسة، فاهم. والاخوان السيد اخواني اول وراه لك سميتو داك بوت هذاك خيتي اللي ديال القايد ديال الدروه، واش درتي مسكينه داك السيدة بهدلتيها. والسيدة انت عارفه صاحبي مال بوها مسكين، بقى جاتو البكيه، بقى كيهضر كيقول لك حشومه عليك اصاحبي وما كتمركش. بسم الله الرحمن الرحيم. انا نوال عبد اللطيف، الاب ديال اللي هي نوال سهام زوجة رشيد واتو. بغيت نعقب على داك الفيديو اللي دار هذاك السيد مول الكاسكيطه اللي مسكين برك في كرسي وسد عليه في بيت وقعد غير كيهضر، كيقيس في بنات الناس، كيقيس في الشرف ديال الناس، وكيقول شي حاجة ما شاء الله. يعني كنقول ليه اتق الله في نفسك، اتق الله في نفسك، راه حتى عندك امك وعندك خواتاتك. كما انا عندي هاد البنت اللي طعنت هي والزوج ديالها في الشرف ديالها، اللي كتقول حتى الزوج ديالها ديوتي، لا حاشا لله ديوتي. لو كان كنتي انت في بلاصو ربما غتخرج مجرم، غتقتل هذاك القيد، ولا غدير شي حاجة ماشي هي هذيك، ما لا يرضي لا المجتمع ولا الله. غير كتقول هكا لانه انت في حاله في نفسية سميتو، قول اللي بغيتي يا وليدي، بيننا وبينك الله، الله راه كيشهد على الكلام ديالك اللي قلتي. مول الكاسكيطه نصب على واحد السيدة في حي دالاس بالسطات، واش كاين حي دالاس بالسطات ولا ما كاينش؟ نصب عليها 3500 درهم، سميتها مريم، اسمع سميتها مريم حي دالاس. مول الكاسكيطه نصب عليها في 3500 درهم، زائد الفلوس اللي نصبتيها هي 3000، زيد عليها زيد عليها زيد عليها. لا الله يحفظك، الله يكبر بك. انا كيراء السيارات نصب عليا بشيك خاوي. وا بدر الزقدي، خويا بدر الزقدي هذا نصب عليه بشيك خاوي. شوف خويا صيفط لي داك الشيك، انا مزاوق نوريو غير عباد الله، غير نوريو لعباد الله يشوفوه. ها صوروا لي شوفوا باش يعرفوا بانه نصاب كبير. اي واحد عنده شي حاجة على مول الكاسكيطه يصيفط عليا، واي واحد عنده ربع دليل، ربع دليل على هذه الميلودي نصب على شي واحد ولا تكرفس على شي واحد يصيفط لهم، انا قابل نشوف داك الشيء مباشرة. كاين داك المراة مسكينه اللي الله يستر مسكينه بوجهها موكول، المراة اللي وجهها موكول اللي هو بواها اللي انا داير معاه غادي نمشي عنده. بواها قبل ما تمشي عندهم مول الكاسكيطه ولا تمشي عنده انت سير دير لهم فلوسهم، مرحبا دي ليهم الفلوس ديالهم. ديك المراة مسكينه راه انا فهمتيني هذاك داير مع بوها، غادي نكون عنده ان شاء الله باش نعطيك الفرشة زوينة من المحل ديالهم، لانك ديتي لهم فلوسهم.